تخيل معي أنك تجلس أمام حاسوبك وفجأة تجد برنامجاً يستطيع أن يكتب لك قصة كاملة، يحل أعقد المعادلات، يبرمج لك تطبيقاً من الصفر ويجيبك على أي سؤال يخطر في بالك. ليس غداً بل الآن. هذه ليست مشاهد من فيلم خيال علمي، هذه هي قصة شات جي بي تي، البرنامج الذي قلب العالم رأساً على عقب وغير حياة الملايين في أشهر قليلة. اليوم سأخذك في رحلة مدهشة داخل عالم شات جي بي تي، رحلة ستريك وجوهاً مختلفة لهذا الذكاء الاصطناعي، كيف ساعد أشخاصاً عاديين يحققون أحلامهم، وكيف أثار مخاوف لم يعرفها العالم من قبل. وفي النهاية ستسأل نفسك: هل نحن مستعدون للمستقبل الذي بدأ بالفعل؟ لنبدأ القصة. منذ سنوات قليلة كانت فكرة أن يتحدث الحاسوب معك كما يفعل صديقك فكرة شبه مستحيلة. الشركات العملاقة حاولت تطوير مساعدين رقميين مثل سيري وأليكسا، لكن كلنا نعرف حدودهم: إجابات قصيرة، قدرات محدودة، وبرود في التفاعل. لكن فريقاً صغيراً من العلماء في شركة ناشئة اسمها OpenAI كان لديه حلم كبير: صنع ذكاء اصطناعي يفهم اللغة البشرية بعمق ويستطيع أن يتحدث بطلاقة كأنه إنسان. في نوفمبر 2022 أطلق الفريق نسخته التجريبية للعالم، شات جي بي تي. في البداية لم يتوقع أحد أن يحدث ضجة، لكن المفاجأة كانت صاعقة. في أقل من 5 أيام وصل شات جي بي تي إلى 1,000,000 مستخدم، أسرع تطبيق في التاريخ يحقق هذا الرقم. الناس بدأت تكتب عنه في تويتر وفيسبوك: يا إلهي، هذا البرنامج يكتب مقالات كأنه إنسان، لقد حل لي معادلة لم أفهمها منذ أسابيع. وسرعان ما بدأنا نسمع قصصاً حقيقية مذهلة عن تأثيره في حياة الناس. في كندا كان هناك طالب جامعي يدرس الفيزياء ويواجه خطر الرسوب، جرب كل شيء لفهم المعادلات المعقدة بلا فائدة، حتى سمع عن شات جي بي تي. بدأ يكتب له أسئلته والبرنامج يشرح له خطوة بخطوة بأسلوب أسهل من الأستاذ نفسه. في نهاية الفصل الدراسي لم ينجح فقط، بل حصل على تقدير ممتاز. لاحقاً قال مازحاً لأصدقائه: معلمي الحقيقي كان برنامجاً على الإنترنت. وفي الهند كان هناك شاب يحلم بصنع تطبيق لتعليم اللغة الإنجليزية للأطفال. المشكلة لم يكن يعرف أي شيء عن البرمجة، لكن بمساعدة شات جي بي تي بدأ يطلب الأكواد والتعليمات، والبرنامج يكتب له كل شيء خطوة بخطوة. وفي أقل من أسبوع كان التطبيق جاهزاً ونشر على متجر جوجل بلاي. حلم حياته تحقق بلا فريق ولا خبرة، فقط مع ذكاء اصطناعي على الإنترنت. أما في أمريكا اللاتينية فهناك متجر إلكتروني صغير كان يعاني من ضعف المبيعات. صاحب المتجر قرر تجربة شات جي بي تي لصياغة الإعلانات والرد على العملاء، وفي 6 أشهر فقط تضاعفت مبيعات المتجر 3 مرات، وكأنهم وظفوا موظفاً خارقاً يعمل 24 ساعة بلا توقف. لكن ليست كل القصص وردية. مع الشهرة الكبيرة ظهرت الجانب المظلم للقصة. بدأ بعض الطلاب يستخدمون شات جي بي تي للغش في الواجبات والأبحاث الجامعية. اكتشف أستاذ جامعي أمريكي أن نصف الأبحاث المقدمة له مكتوبة بالكامل بالذكاء الاصطناعي. الصدمة كانت كبيرة، وبدأت الجامعات تبحث عن برامج لكشف النصوص الاصطناعية. ولم يتوقع الأمر عند التعليم. بعض المجرمين الإلكترونيين بدأوا يستخدمون شات جي بي تي لصياغة رسائل تصيد واحتيال أكثر ذكاءً. والأخطر، بدأت تظهر المخاوف من فقدان بعض الوظائف التقليدية، فالبرنامج يمكن إنجاز مهام في دقائق كانت تحتاج إلى فريق كامل من البشر. هنا بدأ العالم يطرح السؤال الكبير: هل يمكن أن يتحول شات جي بي تي من مساعد ذكي إلى خطر على البشرية؟ لكن الحقيقة أن هذه مجرد بداية. الخبراء يقولون إننا ندخل عصراً جديداً بالكامل. شات جي بي تي لن يتوقع عند كتابة النصوص فقط. في المستقبل القريب قد ترى مساعداً شخصياً يعرف كل شيء عنك، يذكرك بمواعيدك، يحجز سفرك، وينظم حياتك بالكامل. المدن نفسها ستتغير. إشارات المرور ستدار بالذكاء الاصطناعي لتقليل الحوادث. الشرطة ستعتمد على التنبؤ بالجرائم قبل وقوعها، وحتى المنازل ستصبح أذكى من أصحابها. لكن وسط كل هذه الراحة ستبقى نفس الأسئلة معلقة في الهواء: ماذا عن خصوصيتنا؟ ماذا عن وظائفنا؟ ماذا لو أصبح الذكاء الاصطناعي أذكى من كل البشر مجتمعين؟ الخبراء يسمون هذه اللحظة التفرد التكنولوجي.
اللحظة التي يصبح فيها الذكاء الاصطناعي قادراً على تحسين نفسه بلا حدود، ولا أحد يعرف ماذا سيحدث بعدها. لكن الحقيقة المؤكدة هي أننا أمام أعظم منعطف في تاريخ البشرية، فكما غيرت الكهرباء حياتنا وكما غير الإنترنت العالم، قد يكون شات جي بي تي هو الشرارة الأولى لعصر جديد كاللية. في النهاية أترك لك أنت القرار، هل ستخاف من هذا المستقبل أم ستتعلم كيف تستخدمه ليصنع لك حياة لم تحلم بها من قبل؟ لكن قبل أن تختار، دعني أحكي لك قصة أخيرة. في عام 2024 جلس طفل صغير في قرية نائية في إفريقيا أمام هاتف والده القديم. اتصل بالإنترنت للمرة الأولى في حياته وفتح برنامجاً اسمه شات جي بي تي. كتب له: أريد أن أصبح طبيباً، لكن ليس عندنا مدرسة جيدة هنا، ماذا أفعل؟ الذكاء الاصطناعي لم يضحك عليه، لم يقل له إن حلمه مستحيل، بل بدأ يعلمه يوماً بعد يوم دروس في العلوم، نصائح عن الصحة، وحتى كيف يتحدث الإنجليزية. بعد شهور قليلة أصبح الطفل يعرف أشياء لم يعرفها أي شخص في قريته من قبل. تلك اللحظة جعلتني أفكر، ربما التغيير الحقيقي الذي سيصنعه الذكاء الاصطناعي لن يكون في المدن الكبرى فقط، بل في الأماكن المنسية، حيث يمكن لشخص واحد بحلم صغير أن يغير العالم بمعلومة حصل عليها من شاشة صغيرة. ومع ذلك هناك حقيقة لا يمكن إنكارها: الذكاء الاصطناعي بلا قلب لن يعرف الخير أو الشر إلا بما نعلمه نحن. إن استخدمناه للخير سنبني مستقبلاً أعظم مما تخيلنا، وإن تركناه دون مسؤولية قد نفتح الباب لفوضى لم يعرفها العالم من قبل. لهذا نحن الآن أمام خيار مصيري كجنس بشري: 1. إما أن نكون قادة هذا العصر الجديد أو نصبح ضحايا سرعة التغيير. وعندما يسألك أحفادك يوماً كيف بدأ عصر الذكاء الاصطناعي، ستتذكر هذا اليوم وهذه اللحظة، اليوم الذي قررت فيه أنت كيف ستتعامل مع المستقبل. فالمستقبل ليس شيئاً ننتظره، المستقبل شيء نصنعه بأيدينا. قبل أن تغلق هذا الفيديو فكر، ربما أول خطوة لصناعة مستقبلك تبدأ بسؤال واحد بسيط تكتبه في صندوق صغير، وصوت رقمي يجيبك: مرحباً بك في عالم جديد. وتجلس بعدها تنظر إلى الشاشة تشعر بالفضول أكثر من أي وقت مضى. تتذكر كيف كان العالم قبل سنوات قليلة فقط. كنا نكتب على لوحة المفاتيح ونتلقى معلومات محدودة من محركات البحث. كنا نعتمد على ساعات طويلة من البحث والقراءة للوصول إلى معلومة واحدة. أما الآن بضغطة زر تستطيع أن تسأل أي سؤال يخطر في بالك وتسمع الإجابة وكأنك تتحدث مع صديق حكيم عاش 1000 حياة. تغمض عينيك لحظة وتتخيل ما سيحدث لو استغليت هذه القوة فعلاً. ربما تستطيع أن تتعلم لغة جديدة وتبدأ مشروعاً عالمياً من غرفتك الصغيرة. ربما تكتب كتاباً سيقرأه الملايين. وربما تغير حياتك بالكامل، ليس لأن شات جي بي تي فعل ذلك عنك، بل لأنك استخدمته كأداة لتكبير أحلامك بدلاً من أن تبقى مجرد مشاهد. وفجأة تتذكر شيئاً مهماً: كل قوة في هذا العالم لها وجهان. نفس النار التي تطهو الطعام يمكن أن تحرق الغابة، ونفس الذكاء الاصطناعي الذي يكتب لك القصص ويحل لك المعادلات يمكن أن يستخدم لنشر الأكاذيب أو سرقة الأفكار أو حتى السيطرة على عقول البشر بمعلومات خاطئة. تشعر بقشعريرة خفيفة وتهمس لنفسك: المستقبل يعتمد علينا نحن، على اختياراتنا نحن. تفتح عينيك وتنظر حولك، العالم يبدو كما هو، نفس الشوارع، نفس المنازل، نفس السماء، لكن في داخلك أنت تعرف أن كل شيء تغير، لأنك فهمت الحقيقة التي لم يفهمها الجميع بعد. نحن الآن نعيش لحظة فاصلة في تاريخ البشرية، لحظة لن تعود مرة أخرى. وفي تلك اللحظة تتخذ قرارك. لن تكون مجرد متفرجاً على هذا العالم الجديد، ستكون جزءاً منه، ستتعلم وستستفيد وستستخدم هذه القوة لبناء حياة أفضل لك ولمن تحب. تأخذ نفساً عميقاً، تضع يديك على لوحة المفاتيح وتكتب سؤالك التالي. هذه المرة ليس بدافع الفضول فقط، بل بدافع الإيمان أن كل إجابة جديدة قد تكون حجراً في طريقك نحو المستقبل الذي تحلم به. وصوت رقمي هادئ يرد: هيا بنا لنصنع المستقبل معاً. وإذ بك تدرك أن هذه لم تكن مجرد تجربة مع برنامج على الإنترنت، بل كانت أول خطوة في رحلتك نحو العالم الجديد. وإذ بك تدرك أن هذه لم تكن مجرد تجربة مع برنامج على الإنترنت، بل كانت أول خطوة في رحلتك نحو العالم الجديد. تبتسم دون أن تشعر،
ثم تبدأ أصابعك في التحرك على لوحة المفاتيح مرة أخرى. لم تعد الأسئلة التي تدور في ذهنك بسيطة كما كانت قبل دقائق، بل أصبحت ترى العالم وكأنه كتاب مفتوح ينتظرك لتقرأه من البداية. في تلك اللحظة تشعر بأنك لم تعد مجرد مستخدماً للذكاء الاصطناعي، أنت شريك في رحلة اكتشاف أعظم مما توقعت. تتذكر الطفل في القرية البعيدة، الطلاب الذين نجحوا بعد أن فقدوا الأمل، ورجل الأعمال الذي حول متجره الصغير إلى قصة نجاح عالمية. كلهم بدأوا من نفس النقطة، من سؤال صغير، وفجأة تدرك الحقيقة الأكبر، أن هذه التكنولوجيا ليست مجرد أدوات، إنها مرآة لما بداخلنا. إن كنا نحمل أحلاماً كبيرة ستكبر معنا، وإن تركناها للكسل والخوف ستصبح مجرد صدى لأخطائنا. ترفع رأسك عن الشاشة وتنظر من نافذتك، العالم يبدو كما هو، سيارات تمر، طيور تحلق، أضواء متفرقة في الشوارع، لكن في داخلك كل شيء تغير. تشعر وكأنك تحمل مفاتيح مدينة لم تفتح أبوابها بعد. تأخذ نفساً عميقاً وتقول لنفسك: لن أكون متفرجاً، سأكون صانعاً للمستقبل. تغلق عينيك للحظة وترسم في خيالك صورة حياتك بعد سنوات. قد تكون في مكتبك الجديد، تدير مشروعاً عالمياً بدأ بفكرة صغيرة. قد تكون في رحلة إلى مدينة لم تحلم بزيارتها من قبل، أو ربما تجلس مع حفيدك في يوم من الأيام وتروي له كيف بدأ كل شيء بسؤال كتبته في صندوق صغير على شاشة مضيئة، وتبتسم لأنك تعلم أن هذه ليست النهاية بل البداية فقط. رحلتك مع العالم الجديد قد بدأت للتو. تضع يديك مجدداً على لوحة المفاتيح، لكن هذه المرة ليس فقط لتسأل بل لتصنع شيئاً. يظهر انعكاس وجهك على شاشة الحاسوب، وعيناك تلمعان بمزيج من الفضول والحماس. الذكاء الاصطناعي ليس مجرد برنامج أمامك الآن، بل كأنه نافذة مفتوحة على ملايين العقول والخبرات حول العالم. تكتب فكرتك الأولى وتشعر وكأن شخصاً ما في الجانب الآخر من العالم يجيبك فوراً. هذه ليست مجرد تقنية، إنها حوار مستمر مع المستقبل نفسه. تمر الساعات دون أن تشعر، الأفكار تتدفق، الأسئلة تتوالى، والأجوبة تفتح لك أبواباً لم تتخيل أنها موجودة. ثم يحدث ذلك الشعور الغريب، إحساس أنك لم تعد نفس الشخص الذي بدأ هذه الرحلة. أنت الآن شخص يعرف أن العالم بين يديه، وأن أي حلم مهما كان بعيداً يمكن أن يصبح أقرب مما تتصور. في الخارج يسطع ضوء الفجر، أنت ما زلت أمام شاشتك تبتسم، وتدرك أن هذه الليلة ستكون آخر ليلة تخاف فيها من المستقبل. من الآن فصاعداً أنت من سيصنعه. تأخذ نفساً عميقاً، تغلق الحاسوب للحظة وتنظر إلى السماء. تتخيل العالم كما سيكون بعد 10 سنوات، مدن ذكية، شوارع آمنة، تعليم متاح لكل طفل، وعقول متصلة ببعضها البعض عبر هذه التكنولوجيا التي كانت يوماً مجرد فكرة. ثم تسمع في داخلك صوت ذلك الصوت الرقمي مرة أخرى، هادئاً واثقاً ومليئاً بالأمل: رحلتنا لم تنتهي بعد، هذا مجرد البداية فقط. وتبتسم لأنك تعلم أن العالم الجديد ينتظرك لتخطو نحوه. تفتح الحاسوب مرة أخرى، لكن هذه المرة لا تبحث فقط عن إجابة بل تصنع شيئاً. يظهر انعكاس وجهك على شاشة الحاسوب، وعيناك تلمعان بمزيج من الفضول والحماس. الذكاء الاصطناعي ليس مجرد برنامج أمامك الآن، بل كأنه نافذة مفتوحة على ملايين العقول والخبرات حول العالم. تكتب فكرتك الأولى وتشعر وكأن شخصاً ما في الجانب الآخر من العالم يجيبك فوراً. هذه ليست مجرد تقنية، إنها حوار مستمر مع المستقبل نفسه. تمر الساعات دون أن تشعر، الأفكار تتدفق، الأسئلة تتوالى، والأجوبة تفتح لك أبواباً لم تتخيل أنها موجودة. ثم يحدث ذلك الشعور الغريب، إحساس أنك لم تعد نفس الشخص الذي بدأ هذه الرحلة. أنت الآن شخص يعرف أن العالم بين يديه، وأن أي حلم مهما كان بعيداً يمكن أن يصبح أقرب مما تتصور. في الخارج يسطع ضوء الفجر، أنت ما زلت أمام شاشتك تبتسم، وتدرك أن هذه الليلة ستكون آخر ليلة تخاف فيها من المستقبل. من الآن فصاعداً أنت من سيصنعه. تأخذ نفساً عميقاً، تغلق الحاسوب للحظة وتنظر إلى السماء من النافذة.
تتخيل العالم كما سيكون بعد 10 سنوات. مدن ذكية، شوارع آمنة، تعليم متاح لكل طفل، وعقولا متصلة ببعضها البعض عبر هذه التكنولوجيا التي كانت يوما مجرد فكرة. ثم تسمع في داخلك صوت ذلك الصوت الرقمي مرة أخرى، هادئا واثقا ومليئا بالأمل. رحلتنا لم تنتهي بعد، هذا مجرد البداية فقط. وتبتسم لأنك تعلم أن العالم الجديد ينتظرك لتخطو نحوه. تفتح الحاسوب مرة أخرى، لكن هذه المرة لا تبحث فقط عن إجابة، بل تضع خطتك الأولى. ماذا لو صنعت مشروعا يغير حياة الناس باستخدام الذكاء الاصطناعي؟ تبدأ بجمع الأفكار، تسأل شات جي بي تي عن خطوات النجاح، عن المهارات التي تحتاجها، وعن التحديات التي سيواجهها أي شخص يحاول بناء شيء جديد في هذا العصر. شيئا فشيئا تشعر وكأنك لم تعد وحدك، وكأن لديك فريقا كاملا من الخبراء بجانبك يدلونك على الطريق، يقترحون حلولا ويفتحون أمامك أبوابا ما كنت تعرف أنها موجودة. في اليوم التالي تخبر أحد أصدقائك بما اكتشفته، لكنه يضحك. كل هذا مجرد برنامج على الإنترنت، لن يغير حياتك. تبتسم ولا تجادل، لأنك تعلم أن من يعيش اللحظة لا يحتاج لتصديق الآخرين. تمر الشهور، وفي كل يوم جديد يصبح عالمك مختلفا. تتعلم مهارات لم تتخيل يوما أنك ستعرفها: البرمجة، التسويق، الكتابة الإبداعية. كل شيء أصبح ممكنا، وكل سؤال كان مستحيلا أصبح له جواب. وفي أحد الأيام يأتيك أول إشعار: شخص ما من الجانب الآخر من العالم يستخدم مشروعك الجديد. تشعر بقشعريرة في جسدك، لم تعد مجرد متلقي، أنت الآن صانع للتغيير. تغلق الشاشة قليلا وتنظر إلى يديك. منذ شهور فقط كنت تستخدمهما للكتابة على لوحة مفاتيح بلا هدف واضح، أما الآن فأنت تستخدمهما لبناء عالم لم يكن موجودا بالأمس. وفي أعماق قلبك تعلم أن كل هذا بدأ من لحظة فضول واحدة، لحظة كتبت فيها سؤالا صغيرا في مربع حوار رقمي، ففتح لك بابا لعالم لم تره من قبل. مع كل يوم يمر يصبح المستقبل أقل غموضا، وأنت تدرك الحقيقة الكبرى: المستقبل لا يملكه الأقوى أو الأغنى، بل يملكه أولئك الذين يجرؤون على أن يسألوا. وفي تلك اللحظة تسمع ذلك الصوت الرقمي مرة أخرى، وكأنه يبتسم هذه المرة: مستقبلك بدأ، هل أنت مستعد لخطوتك التالية؟ وبالنهاية، إذا أعجبتك القصة لا تنسى ضع تعليقك واشتراك بالقناة كي يصلك كل قصة جديدة هنا.